تفسد مني الأشياء. وعندك حق ألا تثق بي، لكن بقلبي رجاء. لو مرة كنت تثق بي الآن فقط، دعني أخوض الصعاب كما كنت تحلم لي. سأجعلك فخور، سترى معدني الأصيل. سأجعلك ترى أنني أستطيع الصمود. وعندما أعود أقوى مما تمنيت لي، وقتها ربما تدرك أنك لم تعرفني على الإطلاق. كثيرا قمت بأخطاء وسببت لك إحباطا، لكن مهما يكون سأصلح الأمر. وانظر لي فلتنتظر، سأصلح الأشياء. ولآخر لحظة في عمري سوف تفخر بي. سأجعلك تثق بي، سأثبت أن شخصي القديم مضى لن يعود. وكما الأبطال سأعود بنصر كبير، عندها ستراني عيونك وأنا أصنع الأمجاد. وستفخر بي وأنا أصنع الأمجاد. اضغط للمزيد من فيديوهات قناة ديزني، ولا تنسى يمكنك مشاهدة قناة ديزني حصرياً على قناة OSN.